4 غرف وصالة. بلش هون عنا الصالة. طلع هون راح يصير حديقة للبلدية. طبعا هون عنا هون مخزن صغير، حمام، غرفة رقم 1، غرف أعراض كبار. عنا المطبخ، هون بلكونة للمطبخ. هون راح يصير بارك، حديقة. الدرج. عنا أول شي الغرفة الأولى على اليمين، غرفة كبيرة كتير، طبعا صالة. طبعا غرفة مع إطلالة على الجبل الضخ. هاي جبل الضخ جزر، وراح يصير حديقة هون بالأسفل. حمام، الغرفة الثانية كبيرة كمان مع بلكونة. هون هاي البلكون، بلكون مطل. راح يصير حديقة هون بهذا المكان، حديقة للبلدية. وهاي إطلال الجبل مفتوحة، إطلالة مفتوحة طبعا. وعندنا الغرفة الأخيرة. وتبارك السيارات.